النهارده اليوم كان حلو جدا معايا. لو اول مره بتشوفوني، انا اميره من اسكندريه. متجوزه في الصعيد. النهارده اخويا جه وزارني وجاب لي الحاجات الحلوه دي، جاب لي مانجا وتفاح وعنب ورز ومكرونه وعيش من اللي انا بحبه وسكر. يعني جاب لي حاجات كتير حلوه يكفي، بس دخلته عليا. كان عندي غسيل غسلته ونشرت. كان عندي نص فرخه قلت اعمله بانيه للعيال. التتبيله بتاعتي مختلفه شويه، مش مختلفه، هي تقليديه يعني عادي. دي بصله قطعتها شرايح، هرش عليها شويه ملح وفلفل اسود، وهخلطهم في بعض واركنهم كده مثلا قبلها بساعتين ولا حاجه. وبعد كده احضر بقى التتبيله بتاعتنا العاديه. عادي تغطيها بكيس وحطيها في التلاجة. آه يعني لحد ما تيجي وقتها بقى للقلي وكده. تمام. انا ما بجيبش بقسماط من بره. انا بحمص العيش وبفرمه في الكبه بتاعه الخلاط لحد ما يبقى بودر كده هم. بجيب كيس فيجيتار وبقلبه عليه، ولو ما عنديش بجيب معلقه توم بودر، بصل بودر، بابريكا، اي حاجه، كيري، اي بهارات عندي، فلفل اسود وملح ورشه كمون خفيفه ورشه كزبره. لو ما عنديش فيجيتار، لكن لو متاح عندي خلاص بحط كيس وبقلبهم في بعض وخلاص بقى بيبقى عندي كده بقسماط جاهز وتمام. بحسه احلى من بتاع بره. يعني اخف. هو بيدي نفس القرمشه وبيدي حاجات كتير حلوه خالص، بس يعني اللي اتعود بقى. هنجيبه هنا بقى بالطين. دول من الفراخ بتوعي، تحسدونيش، الله اكبر. دول بالطين بلدي. هنحطوهم في بوله ونرش عليهم فلفل اسود وملح علشان زفرة البيض، الفلفل الاسود. انا باخد كمية الفراخ كلها وبخلطها في البيض. كنت الاول باخد بالشريحة. حتى بنتي واقفة جنبي تناكح معايا تقول لي لا يا ماما خدي بالشريحة، قلت لها مالكيش دعوة. بس تقلبيهم في بعض كده وتاخدي بقى على طول بالشريحة. حتى لو عندك بيضة واحدة هتكفي الكمية اللي عندك. لو عندك البطين هتكفي اي كمية عندك. شوفي لما تقلبيهم كده ببعض البيضة يتغلغل فيهم كلهم. بس محدش يتريق على الطاسة بتاعتي لو سمحتوا. قطعة البانيه هي تبلتها واخدتها من البيض اللي حطيتها فيه، وبعد كده حطيتها في التتبيلة اللي قلت لكم عليها، العيش المحمص والفيجيتار. وبعدين ببدأ اقلي عادي. تمام. بس ما نخلوش بقى درجة الزيت عالية قوي. التصوير كان بيهنج معايا، واني ما عنديش حامل بحطه كده جنبي على الرخامة، على اي حاجة عالية مثلا لبان ولا حاجة. بس بتاخد كمان لون بسرعة وبتستوي من جوه، وبتبقى كده حاجة حلوة قوي من جوه، جوسي من جوه ومقرمشة من بره. جربوها والله، يعني ما تجربوش في كمية كبيرة، زي كده كمية قليلة وشوفوا هتطلع معاكم عاملة ازاي. تمام. عملت جنبها شوية مكرونة بالصلصة. كان عندي ويكا خضرا. قلت ليه اللي عايز غميس، عملت يعني ويكا خضرا. كان جوزي جايب لي كمية من الغيط وكده، نقيت حبة منهم. بس وبعد ما اهو المكرونة، مش عارفة التصوير معلش يا جماعة مش مظاهرهم حلو، هما كان لونهم احلى من كده سواء البانيه او المكرونة. شوفوا انا هخبطهم في بعض، طبعا مفيش صوت قرمشة ظاهر. دي بقى كمية الويكا اللي جوزي جابها. برضو عزلت حبة للناس بوزعهم، وعملت حبة ويكا وحبة بامية وشلتهم في الديب. يوم كان طويل وشاق ومتعب، بس يعني عدى الحمد لله. عملت عصير مانجا وقفت اتفرج على البقرات وهم تحت. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش الاشتراك في القناة، تفعلوا زر الجرس، ودعوة حلوة كده من قلبكم ان ربنا يكرمني ويصلح حالي ويهديني ويخليني استمر في العيشة الحلوة دي.